السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة فيديو جديد بغرزة جديدة سهلة جدا وبسيطة. ان شاء الله كلكم تطلعوا مستفيدين من الفيديو. ما تنسوش تتفرجوا على الفيديو لحد الاخر عشان تعرفوا الغرزة نهايتها هتكون ايه. النهاردة انا هعمل معاكم وحدة جميلة جدا وسهلة جدا وسلسة جدا للمبتدئين، كمان هتكون حاجة جديدة اوي ليهم وحاجة جميلة اوي ليهم. تابعوا الفيديو لحد الاخر عشان تعرفوا الوحدة هتكون شكلها عامل ازاي في الاخر. تمام، هنا هبدأ معاكم بقى العينة بتاعتي. شوفوا انا هقعد عقدة البداية ازاي، زي علامة الاكس بالظبط، وهدخل جواها. هجيب سلسلة والتانية وهاخد لفة وادخل في الدايرة. هعد 1 2 3 4 5 لفات من غير ما اخرج من حاجة، واخد الخيط واخرج من الخمسة باول سلسلتين عملتهم. بعد كده برتفع سلسلتين وهكذا هعمل برضو 5 لفات كمان في نفس الدايرة. 1 2 3 4 5 اهو. هطلع منهم كلهم، شد الخيط كويس، هظبط شغلي، ارتفع سلسلتين. هعمل بقى 2 تاني زي الغرزتين اللي انا عملتهم كده في 5. انا خلاص خلصت اول صف معاكم، او بمعنى اصح اول دايره معايا في العينه. بقفلها بمنزلقه وبدخل في الغرزه اللي بعدها برضو اعمل منزلقه، وبرضو بدخل في الفراغ اللي هيقابلني ده هعمل فيه منزلقه. كده هاخد لفه وادخل فيه اعمل كمان 5 لفات او كمان 4 لفات باللفه الاولانيه، هيبقوا 5. بعد كده هاخد لفه واخرج من الخمسه كلهم اهو. يبقى انا بعمل كام لفة؟ بعمل 5 لفات، وبعد كده باخد لفة وبخرج من الخمسة كلهم. تمام، برتفع سلسلتين وباجي في نفس الفراغ هعمل كمان نفس الغرزة. 3 4 ادي 5، وهاجي خارجة منهم كلهم، هعمل سلسلتين وبدخل في الفراغ اللي بعده، برضو هكرر نفس اللي عملته اهو زي ما انتم شايفين بالظبط كده. هخرج منهم كلهم، ارتفع سلسلتين وادخل في نفس الفراغ اعمل 2. يبقى انا هنا بعمل ايه بقى؟ بعمل الزوايا بتاعتي، لان انا هخليها في الاخر مربع مش هخليها دايره. تمام، يبقى انا بعمل الزوايا بتاعتي. تمام كده. هنا وصلت لنهاية الصف التاني، بدخل في اول غرزة بتقابلني هعمل فيها منزلقة، وبدخل في الغرزة اللي بعدها او في الفراغ اللي بعده وهعمل برضو منزلقة، وهبدأ اني ارتفع او اخد 5 لفات اهو زي ما انتم شايفين
5 هخرج منهم وهعمل سلسلتين، وهاجي بنفس الفراغ برضو هعمل 5 لفات واخرج منهم كلهم. تمام كده اهو سلسلتين. هاجي بقى في الفراغ اللي بعده هعمل واحدة بس، مش هعمل 2. يبقى انا هنا بدأت اعمل الزوايا بتاع المربع بتاعي. تمام اهو سلسلتين، هدخل في اللي بعدها هعمل غرزتين، يعني هعمل 2 بف اهو كده 5. هخرج منهم وهاخد سلسلتين نفس المكان، هعمل كمان عينة تاني او هاخد كمان 5 لفات تاني وهخرج منهم كلهم اهو. اهو هرتفع سلسلتين، والفراغ اللي بعده هيبقى واحدة بس، مش هخش بزاوية، وهكذا هيبقى معايا 4 زوايا، وجنب كل زاوية واحدة مفرد. هنا طبعا وصلت لنهاية الصف التاني، هقفل بمنزلقة برضو. تمام بفضل اقفل بمنزلقات في كل حاجة بتقابلني. شكل العينة جميل جدا. باجي برضو فوق كل زاوية بعمل زاوية. تمام وفوق كل فراغ بيقابلني بعمل بعمل غرزة. فوق كل فراغ بيقابلني بعمل غرزة، فوق كل زاوية بعمل زاوية. تمام يبقى فوق كل زاوية بعمل زاوية، كل فراغ بيقابلني بعمل غرزة. ده هيكون نفس التسلسل بتاعي بتاع العينة كلها لحد ما وتخلص معاكم اهو. 5 لفات، 3 4 5 هخرج منهم كلهم سلسلتين وهكذا.
هنا ما شاء الله اهو خلاص، يعني زي ما قلتلكم نفس التسلسل، وكل زاوية زاوية، وكل فراغ هيقابلني هعمل فيه غرزة واحدة بس. تمام كده، مش هتاخد معاكم خالص، مش هتكملوا 10 دقايق وانتوا بتعملوها، يكون شكلها جميل جدا وشكلها لطيف قوي، وهتعجبكم ان شاء الله. خلاص اهو، زي ما فهمتكم، فوق كل زاوية بعمل الزاوية، باجي في كل فراغ بعمل ايه، بعمل عينة. طبعا ده بوصله بقى لحد ما انا محتاجة، تمام، لحد الحجم اللي انا عايزاه كده يعني. نكمل الصف ده وارجع لكم. هنا خلاص اهو، وصلت لاخر العينة بتاعتي، خرجت منهم سلسلتين. هاجي بقى اعمل فوقيها منزلقة. هنا شديت الخيط عشان انا بقفل العينة. ان شاء الله العينة شكلها جميل جدا وشكلها تحفة قوي. اتمنى تكون عجبتكم، متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.